اخيرا بعد ما نام وفاق وصحصح حبيب قلبي نزلني. ما طلع. استنتني افيق لحالي، هي فيقتني، تركيني نايم. مو حاجته ساعتين؟ ما زام من 7 ل 9، مو حاج حاج. لا منيح فيقتيني، لانه هيك ساعتها رح اضل الساعة 7 8 الصبح لارجع هيك أحسن عيونه أنام. محمر. هلا عم شوف هيك الريجات لسنود. هلا ريتش عم بيقول لي انه بعده انه هيك وضعته نامه سنود، فقلت هاي له هاي هاي غير هاي ما في بصراحة، هاي احلى شيء. هاي شفتي هاي شو هاي؟ ومعروفة هاي النوعية يعني، عرفتي؟ إيه لا كلهم مرتبين. فهي هاي بتصير بتهز وبتصير بصير بيكلوز هلا فيها. في هاي انا عجبتني، هاي نفس اللي جبناها تقريبا لميرو، انه هيك النمط تبعها، بس نحن في هون بقى عندك طلع كمان في يعني فيها مثل تحسي مثل بس هديك حكحك اسنان وهيك. بس هديك حسيت هاي حسيت فيها قصص اكثر. طلع شو ما بعرف شو هدول، بس انه هاي okay. بنحط فيها بطارية بعدين بتشتغل. عم بقول له يا ريتشو انا بحب بس فوت على المول انه شوف العروضات، يعني حتى لو انا مو لازمني شيء. عم قال لي تعي نشوف الرجال، انت مو ناقصك شيء، انا لازم اجيب. قلت له الله لا يفضح مخلوق. okay طلبت طلبية وصلتني. شو هاد؟ رايح على الصيد. انت على طول عم تجيبي وعم حلوة هاي تنسيني. نانو. حبيتها؟ والله حلوة. عن جد؟ فقلت له لا مو هيك الفكرة، بس انه انا عم بتوفى لما عم بطلب ثياب بالانترنت، فانت ما عندك طول بال. نحن النسوان لان يعجبنا الشغلة وتوصلنا ما عندنا اي مشكلة نستنى، بس الرجال ما عندهم خلق ابدا ابدا. اذا طلبت له شغله يعني من الانترنت، انت بدها تجي وطولت وما عاد تطلبي لي وما عاد لي خلق وما بعرف شو. هن هيك الرجال نكديين، وبيحكوا عنا نحن انه نكديين. مامي هلا سنود يا عمري، يا عمري انت صرت بتمشي. شو نعمل؟ نتلعب معه. هي طلع طلع اجرين، شوفوا لي اجرين، يقبرني يقبرني. بتصير يلعب هو واخته. يقبرني انا. ايه شو ميرو عم تكبس انه انا بدي العب. يلا العبوا مع بعض. ايوه في هاي لسه ما جربت. انبسط انبسط، طار عقله فيها. هذا بصير هو يمسكها، شوف شوف. بس اهم شيء هاي بتتوطى بتتعلى. اجري طلع شلون ما بدي تعب حالي. شوف كله شوف كله هلا حبيبي كله بيتوطوا بيتعلوا. لا لا اجري اجري ما بدي اتعب حالي، رافعهم. روح امشي هيك، امشي هيك هيك هيك. يلا سنود يلا يلا بدك تعلميه انت. ايه ايه بكره بتشوف. هيك وحده. كان عندها حمرا كمان. كان عندك اياها لونها حمرا. بكره بتعرف شو بده يصير؟ مريم بدها تمسك سند هيك ويطير في الكوريدور. هيك وحده. كان عندها حمرا كمان. كان عندك.